السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة سكينة للطبخ والكروشيه. اليوم ان شاء الله غادي نتقاسم معكم الغدا ديالي كيف قلت لكم في الفيديو السابق. يعني وصفات ديالي اليوميه بدون زواق، بدون ما نكلف على راسي. ان شاء الله غادي نقدم لكم الكسكسو ديالي بلمسه سكينه. غادي نحتاجو الخضار اللي متوفر عندك، اللفت الابيض، اللفت الاحمر، ليشو تقطعيه وتخلي ليه هاد الراس ديالو باش ما يتحرش لك في الطياب. فلفله حاره اختياريه. عندنا الجزر، قرعه الحمراء، قرعه خضراء، حبه ديال الطماطم، وبصله ولا جوج صغار. من طبيعه غنحتاجو، انا غادا نديرو بالدجاج بولي، كدير بولي اونتي ولا كتقطعي الطراف. كسكسو، هاد الكسكسو انا جبتو ماشي ديال لابار، جبتو كسكسو ديال الباكيه بري كوي باش ما نتعطلش. بالنسبه للقامه غادي نحتاجو سكينجبير، الابزار، خرقوم، سمن بلدي، ودويمات ديال هادو اختياريين ديال السمن، الزيت العاديه والملح. اول حاجه كنديرو الزيت، الدجاج ديالنا يتقلى. نضيف حبه ديال الطماطم، بصيله مقطعه على 4 طريفات، كينجبير، الزيت ما كيجي مزيان مع الدجاج، معلقه الابزار، ملقه الخرطوم، نزيدو شي شويه، واحد الكاس ديال الماء باش تندمج العناصر اللي درنا.
الملحه ضروريه. هنايا كندير واحد قبيطه ديال الربيع محزومه، وكنخليه واحد شويه يتقلى. صافي الدجاج تقلى مزيان، نضيفو الجزر لان كيبغي شويه طياب. الا كان الكسكسو باللحم كنخليو حتى كيطيب اللحم يدخلو الطياب، عاد كنبداو نديرو في الخضره. اما الدجاج فكيطيب في ساعه. اللفت المحفور كيجي غزال مع الكسكسو. ليشو ولا ليشو تخليه مشدود من هنايا باش ما يتحلكش في اللفت الاحمر. اللفت الابيض. نضيفو الماء، القياس اللي طيب فيه الخضره، ومن بعد الا خصنا نزيدو واحد شويه الملح. دويمه ديال السمن باش تطلق لنا النكهه في الخضره، ونغطيو عليه. بالنسبه للكسكسو البنات، حنا عندنا الكسكسو ديال الباكيه، يعني راه تيكون بريكوي طيب من قبل، ما كيطلبش طياب بزاف. بالنسبه الى جبتي ديال العبار، هذاك راه كيبغي 3 تفويرات ولا 4. هذا كنفورو 2 المرات. اول حاجه كنديرو شويه الملح، بسم الله. كندهنو بالزيت باش ما يكورش لينا في الطياب، سيرتو البنات المبتدئات راه شويه تيصيبوا صعوبه في الكسكسو. وانا كنأكد دائما قناتي مع المبتدئات، البنات اللي دخلوا عندي الكروشيه والتريكو وباغيين يتعلموا الطبخ العادي ديال الحياه اليوميه. انا كنتقاسم معاهم الوصفات ديالي، وتنشكر البنات بزاف، السيدات اللي عندي في القناه. وكنستغل هذه الفرصه باش نبارك لسميه والفضاليه اللي تفاعلت لهم القنوات ديالهم. الله يكمل عليكم، نشوفكم ان شاء الله ديما
الفوق متألقات، والقنوات ديالنا يكبروا جميع ان شاء الله، وجمعة مباركة للجميع. ندهنو مزيان باش يتلبس بالزيت، من بعد كنضيفو الماء. هاد الكسكسو ديال الباكيه متخافيش منه، تيتغطى بالماء، تخليه واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق تيتشرب الماء كامل. نعاود نرجع لكم في اخر مرحله. انا نقطع التصوير باش ما نطولش معكم. طابت الخضره، دابا غادي نضيف القرعه الحمراء، القرعه الخضراء، وجوج ديال الفلفلات، ونرجع يطيب. هانتوما شفتوا دابا الكسكسو ديالنا شرب هذاك الماء اللي سقيناه به. دابا نديرو في الكسكاس. التصويره الاولى تيطلع البخار مزيان، نعاودو نسقيو ثاني بشويه الماء، غير المره الثانيه ماشي بحال الاولى، المره الثانيه غير القياس. الاولى اللي كنديروا الماء مزيان باش كيتطلق، اصلا هو راه بخي كوي، يعني ما كيطلبش طيب بزاف. صافي ونديروه يفور. نخليو الكسكسو ديالنا يفور. ملي كيطلع البخار كنخليو تقريبا شي 15 دقيقه التفويره الاولى. ملي كيطلع البخار كنعاودو نديرو في الكسكاس، نرشوه بشويه الماء غير القياس، نخليه عاوتاني يشرب وردوه التفويره الثانيه. التفويره الاولى هي هذه. شتي تبارك الله شحال عطا، يعني الكميه كتدوبل ما شاء الله. بسم الله. صافي ما نزيدوش اكثر من القياس. قلت لكم هذا الكسكسو ديال الباكيه راه بخي كوي ديجا طيب، ديجا مفورينو
في البلاصه فين كيتصنع. اما الكسكسو العادي حتى 4 تفويرات. وانا كنصح البنات المبتدئات بالكسكسو هذا ديال الباكيه لانه كيجي براتيك. نخليوه يرتاح واحد 10 دقائق وردوه يفور. صافي ملي يفور كنحطوه على ما وجدات لينا المريقه ديالنا، وها الكسكسو ديالنا واجي ان شاء الله. ردينا الكسكسو ديالنا للتفويره الثانيه ان شاء الله. نخليوه القياس ديال تقريبا 10 دقائق هكاك ونطفيو عليه على ما وجدات لينا لاصوص وطيب الخضره، والكسكسو ديالنا جاهز. رجع ان شاء الله باش نوريكم طبق التقديم ولا بليطو القصريه ديال التقديم. بالصحه والراحه. نتمنى الطريقه ديالي تكون عجباتكم، ومن جديد تنشكر كاع المتتبعات اللي يدعموني وكندعمهم، ونتمنى نشوف القنوات ديالهم ان شاء الله الفوق الفوق الفوق. يلا جمعه مباركه للجميع.